السلام عليكم، وتعالوا نديروا مع بعضنا قوارب بتنجان. كيف نديروها بكميات كبيرة وللمناسبات؟ طريقة سهلة وبسيطة وسريعة في نفس الوقت. أول حاجة البتنجانة لازم تكون متوسطة الحجم، نفتحوها على اثنين ونحولها الحشوة الدخلانية أو زي ما نقولوا اللب متاعها، ولازم يكون بالطريقة الدائرية هادي بالشكل هيجي حلو ومساوي. القلي زي العادة حنستخدموا زيت كورينا في قلاية ديكاكيلا، بارك الله عليها القلاية. نحطوا فيها بتنجالاتنا لين يتحمروا وينقلوا بالطريقة هذه. بعدها تو بنجول الاختراع الرهيب من ديكاكيلا البيت بالبطارية الخارجية، حطيت فيها سفناري وكرافو وشوية بصل ورحيته في ثواني. بعدها في الطنجرة حطيت شوية من كورينا وشوية من زيت الزيتون والخلطة اللي رحيناها، ونزيدوا عليها فلفل أخضر مقرد ومعاها التومة. جي دور الحمنة حنستخدمه فريقون، افرمته في مفرمة اللحم وبعدها حطيتها على الخلطة متاعنا بعد ما تشوحت. خلطوا لحماتنا لين يتغير لونهم، بعدها نضيفوا لهم طماطم أخضر، نحطوا لهم طماطم حكة زي العادة حنستخدموا سولدور. وعندي هنا شوية كليل وزعتر ومعاها بزار